السلام عليكم. الله يرضى عليكم. في هذا الفيديو بغيت نهضر على لي زيرور اللي كيداروا سورتو في لا ريسيبروك دو تاليس اي لا ريسيبروك دو بيتاغور. هادو بزاف ديال التلامذ يفهم التيوريم ديريكت لا ريسيبروك ما بغاتش تدخل ليه الراس. فاش كيقول لنا مثلا اون بروبريتي دو تاليس، مثلا عندي هنا A M B C N، كيقول لي est-ce que les droites BC, MC et BN sont-elles parallèles؟ واش هاد لي droites sont parallèles؟ شنو هو الخطأ اللي كنديرو هنا؟ كنجيو نقولو on a AM sur AB égale à AC sur AM. صافي هنا كتسالي لا ريبونس ديالك بزاف، حيت انت طابقتي من واحد الحاجه، انت مشيتي كتطبق لو تيوريم دو تاليس، ولو تيوريم دو تاليس خص يكونوا لي دغوات باراليل. حنا مازال كنقلب واش لي دغوات باراليل او نو. اذا هنا وكاين اللي كيعرف بانه خصو يحسب هادي وهادي، كيجي مثلا عندك لي ميزور، دونك لي ميزور كيقول ايكال 3 مثلا sur 5 ايكال 6 sur 10 ايكال 3 sur 5 كيمشي يحسبها بلا كالكولاتريس كتعطيها 0.6 إيكال 0.6 هي نفترضو متساويش. باش تعرفو علاش نفترضو مثلا هادي 6 sur 5 و 3 sur 5 هي 0.6 وهادي غتعطيك 1.2. واش 0.6 كتساوي 1.2؟ هنا كطيح في التناقض. إذا الله يرضى عليكم راه ما ديروش هادي، كتحسب هادي بوحدها، كترجع كتقول AM sur AB AC sur AM إيتيغال، كتحسب كل وحده بوحدها. إلا خرجوا لك لي ميم ريزولطا عاد كنقولو دونك AM sur AB إيغال AC sur AM. عاد كنقولو بلي متساويين حتى كنحسب نشوف واش متساوي. عاد كندوز لا دوزيام كونديسيون ديال لي بوين alignés dans le même ordre. وعاد كنقولوا بلي d'après la réciproque du Thalès alors les droites MC et BN sont parallèles. ولكن بلي تحسب هادو وخرجوا لك نو سون با ايغو، دونك ما عطاوكش لو ميم ريزولطا، ما باقاش كتهضر على لوطر. ملي لا كونديسيون الاولى ما كايناش ما غاديش نكمل اوتوماتيكمون. هنا كنقولوا دونك لي droites MC et BN ne sont pas parallèles. هادشي في لا ريسيبروك دو تاليس. لا ريسيبروك دو بيتاغور هادي كنديرو بها الباراليليزم، و بيتاغور راه كنديرو بها لي بيربونديكولاريتي. ملي كيكون عندي ان تريونغل A B C، وعطاوني مثلا وقالوا لي est-ce que le triangle ABC est rectangle؟ عطاوني لي لونغور، كنخدم هاد لي لونغور سيرتو في لا تخوازيام اني كوليج الا كانوا لي راسين كاري. عطاوني مثلا AB égal à 2 racines de 5، عطاوك AC égal à 3 racines de 2، وعطاوك BC égal à 3 racines de 3. هنا ما غاديش تعرف لو بلي لونغ كوتي سيرتو اونتر 3 راسين 3 اي 2 راسين 2 5. اش كنديرو؟ هادشي كيتقرا في لوغ دي اوبيراسيون. كنمشي ندير او كاري، كنحسب ا بي او كاري ايكال 4 fois 5 هي 20، ا سي او كاري كتعطيني 9 fois 2 هي 18، بي سي او كاري كتعطيني 9 fois 3 هي 27. شكون اللي عطاني اكبر عدد؟ بي سي او كاري. دونك بي سي هو لو بلي لونغ كوتي. ماشي هادشي اللي كيهم، انا كاع لقيتي لو بلي لونغ كوتي اش كنديرو عاوتاني؟ كنقولو هنا بي سي او كاري ايكال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. هنا كتسالي عندك لا ريبونس، هنا كيكون لك كلشي خطا. علاش؟ حيت باش عرفتي انت متساوي راه كنديرو هادي الا كان لو تريونغل ريكتانغل، الا بغينا نطبقو لو تيوريم ديريكت دو بيتاغور. اما حنا مازال ما عرفناش، قالوا لنا غير اسكو. دونك شنو غندير؟
خلي BC au carré. On a BC au carré عطاتني 27 وكنرجع نحسب الآخرين بوحدهم. AB au carré plus AC au carré كتعطيني 20 plus 18 égale à 38. Donc ils ne sont pas égaux. Donc AB au carré plus AC au carré est différent de BC au carré. Alors le triangle n'est pas un triangle rectangle. ما كنقول لا d'après le théorème de Pythagore لا حتى حاجه. كاينين حوايج اخرين في بيثاغور وطاليس كنسيرخو في طاليس سيرتو في طاليس. كيعطيني مثلا هادشي راه لقاوه في زيكزارسي دابا نصف. كيعطيني مثلا ان تريونغل هاكا هذا كيعطيني مثلا A B C D E. Donc il y a montrer que BD et CE sont parallèles. Qui automatiquement qui يطيح في la réciproque du Thalès qui est AB يمشي يبغي يحسب. On a AB sur AC كيحسبها كيجي كيبغي يحسب AD sur AE كيلقى شي وحده من هادو ما كايناش ما عطاوهاش ليك في لي دون كيحبس كيقول لك صافي ما عندي ما ندير بها ولا كيقول لك دونك هادو تساوي باش يدوز لا ريبونس وصافي. لا راه لا ريسيبروك دو تاليس الباراليليزم كنا عرفناه قبل ما نعرفو طاليس. اذا الا ما خرجتش ليا طاليس بطبيعه الحال ماشي من حقك تفكر هكا ما خرجتش لك. شوف شي حاجه اخرى شوف لي دون شوف بروميير على كوليج عندك دو droites sont perpendiculaires à la même droite. Donc ils sont parallèles. إذا كنرجعو كنحيد هاد الشيء كنقولو on a BD perpendiculaire à AE. DCE perpendiculaire à AE. Donc ils sont perpendiculaires à la même droite. Donc BD et CE sont parallèles. وهنا كنكون جاوبت على لا كيسيون وكندوز للتيوريم دو تاليس اللي قال لي كالكولي اون لونغور. هاد كالكولي اون لونغور طحنا فيها رجال. بغيت نحسب مثلا A B لا ديستونس A B عطاوني مثلا بي دي فيها 4 وعطاوني A دي فيها 5 قالوا لي نحسب A B. كاين اللي غير كيسمع A B بغا يحسبها كيقول d'après le théorème de Thalès, on a les droites sont parallèles, alors d'après le théorème de Thalès, AB sur AC égale à AD sur AE égale à BD sur CE. صحيح ولكن غتلقى شي فالور ما كايناش غتحسب شي حاجه. هاد كالكولي لا لونغور اشنو بغيت نوصل لكم انا بيثاغور وطاليس راه كنديرو بهم نفس الحاجه كنحسبو بهم لي لونغور ديريكت. لا ريسيبروك ديال الاخرى كدير لنا التعامد الاخرى التوازي ولكن ديريكت بجوجهم كنحسبوا بهم لي لونغور. اذا خصك دير في بالك طاليس وبيثاغور. مثلا انا هنايا عندي تريونغل ريكتونغل انا ما غاديش نستعمل طاليس غنستعمل بيثاغور. عندي ا بي او كاري ايكال ا دي او كاري بلس بي دي او كاري. بقات لي حاجه اخيره باش ما نكثرش عليكم هو ملي كيعطيك ان تريونغل كيعطينا ان سيركل لو ديامتر ديالو هو ا بي وكيعطينا ان تريونغل ا بي سي كيعطينا مثلا ا سي فيها 4 بي سي باردون ا سي فيها 5 و بي سي فيها 4 كيقول لنا كالكولي ا بي. كاينين دي زيليف اش كيديروا كيجي كيقول لك اون ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل كيحبسك البروف هنايا شكون اللي قال لك ان تريونغل ريكتونغل. دابا انت غير بغيتي تاخد بيرمي صحه باش تخدم بيثاغور ولكن ما عرفتيش هو التريونغل ريكتونغل اش كنقول راه كنخبقوا لي دوني. علاش عطينا ان سيركل علاش ما نحطوش ليا ان تريونغل بلا سيركل. عطينك ان سيركل باش تستعملو دير لا ديمونستراسيون بلي التريونغل ريكتونغل عاد تمشي دير لو تيوريم دو بيثاغور. قرينا في دوزيام اني كوليج ان الا عندنا ان سيركل وعندنا واحد لو تريونغل انسكري دون لو سيركل ولكن اشنا هو الكونديسيون يكون عنده
واحد من لي كوتي ديالو ان diamètre ديال لو سيركل. alors ce triangle est rectangle. اذا كنقولوا on a AB est un diamètre de cercle et un de ces deux est un côté de triangle ABC, alors ABC est un triangle rectangle. Et d'après le théorème de Pythagore, on a hâte كنكمل le calcul. نتمنى ما نكونش طولت عليكم ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.